ألغاز تاريخية وألغاز علمية. سيلبري جنوب غرب بريطانيا، آثار ستونغهانج واحدة من أغرب الأماكن الأثرية في العالم اللي بيحيطها الغموض. أثر الأقدم في بريطانيا. Welcome to Stonehenge. And he designed the dome to be the exact same circumference. So if you took the dome off. تخيل 100 شخص لكل حجرة. يا ترى كيف انبنت هاي الأحجار قبل 5000 سنة؟ وشو سر بنائها بهاي الطريقة والهدف منه؟ مكتوب شروق الشمس في منتصف الشتاء. We are steeped in history around here. مكان غريب في بريطانيا له قصة غريبة 4500 سنة. And the people who put that post up Are hunters and gatherers. انحكت كتير قصص وروايات حول هذا المكان. ما في حجارة غيرها بهذا المكان، وهي هي بيوتهم. في البداية ستونغهانج يعني الأحجار المعلقة. تستغرب كيف كانت الناس عايشة بهاي الطريقة بهذا الأسلوب. هذا كوخ أكبر. Creature called an auroch. We got kind of shown that in instruction. هنا ثمة تاريخ وحقائق لم تكشف بعد. رح نطلع من هون. الرحلة تقريباً 160 كيلومتر من وسط لندن. Down the ramp. انبنت بالعصر الحجري الحديث. في أعماق سهل سالزبوري في إنجلترا ترفع ستونغهانج رأسها بفخر باتجاه السماء. هذا المعلم التذكاري الغامض بيعكس تاريخ قديم جدا حيث بيجتمع فيه الغموض. قصتنا بتبدأ في العصور ما قبل التاريخ، في زمن كانت فيه البشرية تتوجه نحو الأمام في سعيها لفهم العالم المحيط فيها. هذيك الأوقات كانت مليانة بالأساطير والأحاديث القديمة اللي بتشير إلى وجود قوة خارقة بتمتد إلى مكان معين في سهل سالزبوري. في هذا الزمن البعيد قرروا مجموعة من الأشخاص القدماء بناء هذا المكان الرمزي ستونغهانج. بدأوا في نحت الصخور ونقلها من ويلز الجارة الحالية لبريطانيا في الوقت الحالي لبناء حلقة خارجية من الصخور القائمة. على حسب علماء الآثار تم بنائها في عدة مراحل وبتتكون من عدة حلقات بشكل دائري. عملية البناء والتشييد ما كانت سهلة أبدا، لأنه كانت هاي الصخور بيوصل طولها إلى أكثر من 6 أمتار وبتزن على الأقل 25 طن وبتوصل ل 50 و 60 طن. الغموض بيكمن في الغرض الأساسي من بناء هذا المكان. هل كانوا بيستخدموا لأغراض دينية؟ هل له معنى أعمق بيرتبط بالكون والكواكب؟ الدلائل بتشير إلى أن ستونغهانج انبنت لتكون باتجاه شروق الشمس عند الانقلاب الصيفي، وربما كانت تستخدم في الاحتفالات والطقوس، لكن هذا ما كل شيء. عثر العلماء على آثار بشرية بترجع إلى العصور القديمة داخل ستونغهانج، مما بيشير إلى أنه قد مثلت كمقبرة أيضا. بضل ستونغهانج حجر الغموض في تاريخ الإنسانية، حيث منشوفه كمعلم تذكاري ولا يزال بيصير العديد من الأسئلة. هل كانت هذيك الصخور ترجع إلى أجيال المعرفة والسر؟ هل كانت تعبير عن إيمان قديم أو رمز للروحانية مثل ما بيستخدموا كثير من الناس في الوقت الحالي كل سنة؟ في الوقت الحاضر بيعتبر ستونغهانج موقع سياحي شهير بيجذب زوار من جميع أنحاء العالم، وأنه بيتيح للزوار فرصة التفكير في معنى العمق والروحانية والتاريخ. اليوم بيستمر ستونغهانج في سرد أسراره وأحلامه إلى العالم، بيذكرنا بأنه لسانا بنبحث عن إجابات على أسئلتنا حول الماضي والكون، وبيذكرنا بأنه بالرغم من مرور الزمن بتضل الألغاز بتحيط فينا. نحن هلا امام محطة ووترلو في وسط بريطانيا. رح ناخذ من هون قطار 160 كيلومتر تقريبا، جينا له خصيصا. رح نروح رحلة خاصة اليوم. رح نطلع من هون الرصيف رقم 9 على ستونهانج، اسم المنطقة ستونهانج. اخذنا تيكت ذهاب واياب، تقريبا رحلة بتطول بحدود الساعتين او ساعة ونص. المكان هذا مختلف الأخص في بريطانيا، وهو تقريبا من أهم الأماكن اللي دخلوا على أوائل قوائم الحماية التراث والأماكن الأثرية القديمة تقريبا من سنة 1800. بيحكوا عن هذا المكان إنه له قصة غريبة، له قصة عجيبة، فلذلك جينا اليوم ورح نروح نشوف هاي القصة ونكتشف هاي القصة ونشوف المكان ونشوف هل هو بالفعل هيك ولا بس هي إشاعات. وصلنا هلا على محطة سالزبوري، ومن هون رح ناخذ باص ونطلع على ستونغهانج. رح ننزل هون. Down in the lift. Thank you very much. Thank you. Bye.
نزلنا صح هالمرة ما خربطنا، لأنه دائما سبحان الله بس أروح على أماكن بعيدة بخربط. بعد ما وصلنا لهون على السيلبري قالوا لنا انه لازم تشتري اكسترا تيكت، ولكن خلونا نشتري تيكت ثاني، اعطونا معه سماعات يعني، بس دفعنا 39 يورو على 50 يورو. هلا وصلنا من هون من عند البوابه رح نمشي تقريبا 4 أو 5 دقائق، بس الجو مقارنه باللي انا توقعته ممتاز جدا. انا قلت اكيد بيكون شوب كتير، لانه لندن وبريطانيا بشكل عام مجرد جزيره بتكون درجه الحراره فيها عاليه، شوب بس ولكن معقول. Well, one of the interesting facts is the circumference of the stones is the exact same circumference as the dome on St Paul's Cathedral. So Christopher Wren was a local lad. He lived around this area. And he designed the dome to be the exact same circumference. So if you took the dome off, you'd be able to put it on top of the stones. There is also an interesting fact that when they did do archaeological restoration, one of the stones was lying down and part of it had decayed. So they then filled it with concrete and re-erected it. So today when you look at it, there's this perfect square inside this rock that looks like it's melted on top of it. And that's part of the restoration work that they used to do back in the late 50s, 60s. شوفوا كمية الناس الموجودة لهون كتير، في كتير صينيين بيجوا لهون وفي كتير يعني من كل الجنسيات. ستانغهانغ انبنت بالعصر الحجري الحديث، وجابوا الحجارة تبعها أصلاً من ويلز، هي دولة جنب بريطانيا، وبناء ما معروف أصلاً ليش مبنية، على أساس دينية أو فلكية، ففي اختلاف كتير كبير على أساس بناء هاي الحجارة أو منين إجت بالضبط وليش محطوطة هون. يقال انه عمر هاي الحجاره 4500 سنه، تقريبا 2500 سنه، 3000 سنه قبل الميلاد. شلون وقفوهم وشلون حطوهم فوق بعض ما حدا بيعرف، يعني شلون جلسوهم. وبالنسبه لعدد الزوار يقدر بمئات الالاف، مئات الالاف من الناس بتجي كل سنه بتزور. إذا ركزت فيه منيح رح تلاقي بالفعل انه يعني غريب. شايفين هاي الحجاره غيره هيك كلياتها ما في حجارة غيرها بهذا المكان. قديش جينا مثلا 100 كيلومتر على بعد أو بالأطراف هاي كلها مستحيل تلاقي ربع حجرة بهذا الحجم، ما في حجارة أصلا غير هاي الحجارة اللي هون. الموضوع بالفعل يعني أكيد أنه في حدا جابها لهون ومحطوطة بفعل فاعل. يعني بهذا الطرف هن سهمين، هذا الطرف مكتوب شروق الشمس في منتصف الصيف، والطرف الثاني مكتوب شروق الشمس في منتصف الشتاء. وهلأ الغروب لأنه من هون كان شروق الشمس في منتصف الصيف، ومن هون شروق الشمس في منتصف الشتاء. يعني من هون شرقت الشمس هلا نحن بالصيف، ومن هون هلا وقت الغروب رح تغيب الشمس. وهي هاي الحجرة العلامة على هذا الشيء، ولهذا السبب حاطين هذا السهم هون. هذا اعتقاد شكل الناس اللي كانت هون. طبعا للناس اللي ما بتعرف تاريخ هذا المكان، دائما اول ما تجي لهون واغلب اماكن السياحيه في العالم يعني بيعطوك سماعه، وفي بكل مكان في هون رقم، مثلا هاي الشغله هون بتوصل تليفونك فيه عبر البلوتوث او الواي فاي، وبيكون في برنامج، هذا البرنامج بيعطيك المعلومات وبيشرح لك المعلومات حول المكان وباتجاه اللي انت واقفه. في كل اتجاه بكل مكان في مثلا معلومات معينه، حاطين جزء من المعلومات المكان، فيك تسمع هاي المعلومات في اغلب لغات العالم، يمكن بكل لغات العالم يعني موجوده في الويب سايت هاي. هاي هي أكواخ الناس اللي كانت عايشة في ستانغهانج، هدوك الحجارة، وهي هي بيوتهم. تستغرب كيف كانت الناس عايشة بهاي الطريقة بهذا الأسلوب، مجرد كوخ هيك من فوق ما في شيء يعني، لسه في عصافير كمان عايشة هون. هاي هي التخوت، هون كانوا يشغلوا النار، وهاي هي الرفوف اللي نحن بنستعمل مثل اليوم. شوف على التخت هاد المخدة، مخدة جزء شجرة حقيقي. هذا هو الباب. خلينا نطلع لبرا نروح على كوخ تاني، خلينا نشوف كوخ تاني. شوفوا لازم تنزل راسك وتطلع، عاملين له حتى سياج يعني. وهذا كوخ أصغر، هذا كان كرسي بالظاهر، هذا كوخ أكبر. So this is a bronze-headed axe that we got kind of shown that and instructed by people from Europe who came over. It's quite a collection you have. Yeah. People would have been hunting. There was a creature called an auroch. I think quite shaggy, you know. كانت عم تحكي على موضوع الأدوات ومنين اجوا والأصل وترتيب الأدوات من الحديث للقديم، كيف تطورت الأمور وكيف هن طوروا. على الأغلب هي الطريقة اللي جابوا فيها الحجارة، حطوها على خشب من هذا النوع. بهي الطريقة جابوا الحجارة، أول شيء حط الأرض، بعدين حطوا هذا الخشب، حطوا هاي الخشبات فوقها
بحيث يسحبوها مثل ما عم تسحبها هلا البنت. وهيك سحبوا هدول الأحجار وحطوها هنيك. شايفين على ضخامة الحجارة قديش كبيرة. هذا هو مقدار الأشخاص اللي بتبلش الحجرة تتحرك فيها. طبعا الحجرة من هون هيك يمسكوها ويسحبوها من هون هيك مشان تتحرك. لازم أقل شيء 80 شخص ل 99 وزائد. هيك لازم تمسك الحجرة من هون هيك. لازم أقل شيء 80 لل 100 شخص تمسكها وتسحبها من هون. هاي كمية الأشخاص اللي كانت لازم تحرك هاي الحجرة. بس طبعا لسه في طريقة نحطوها فوق الحجرة الثانية أو يوقفوها كمان. هي لسه طرق ثانية، بس هذا مثال على كيف إنه جابوا الحجر هذا لهون. حطوا خشب مدور وحطوا الحجرة فوق خشبة هيك مسطحة وصاروا يسحبوها. خشب اللي تحت المدور صار مثل دواليب وصاروا يقدروا يسحبوها. بس تخيل 100 شخص لكل حجرة قديش أخذ وقت وتعب، ولسه وقفوهم ولسه حطوها فوق الثانية. لا مشكلة. Strongest man in the world. لازم واحد يمسكها من هون ويسحبها على الأقل مشان يحركها. طبعا بدهم 100 شخص لازم يحركوها. طبعا تخيل تقريبا شي 50-60 حجرة وكمية العذاب يعني بس مشان يحطوا هدول الأحجار هنيك. هلا هون تخلص رحلتنا ورح نروح على لندن. لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تحطوا لايك كتير مهم، وتشاركوا الفيديوهات مع رفقاتكم لأنه هذا اللي بخلينا نعمل فيديوهات أكتر. المكان كتير حلو للناس اللي بتهتم بالتاريخ، لأنه مو بس هذا المكان والأكواخ ولكن في كتير أماكن تانية، بس نحن ما كان عنا وقت كتير نصور كل مكان.